السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اول حاجة ملي كنبداو الرجل ديال اليسار ديالنا كتبقى خدامه ديما، كتكون غير على l'embrayage، هذا سميتو l'embrayage وسطاني ال frein اللي على اليمين سميتو l'accélérateur. الرجل ديالنا ديما كنخدموها غير على l'embrayage. ملي كنبغيو نخدمو l'embrayage ديما كنبركو عليه حتى التالي بهاد الطريقة، كنحاولوا نبركو على l'embrayage بهاد la partie ديال الرجل تحت من الصبيعه ديالنا راه كيكون واحد العظم كنحاولوا نبركو به هو، ماشي بصبعنا، ماشي هكا، ماشي كندخلو رجلينا هكا للوسط، الا دخلنا رجلينا هكا كيفلت لنا l'embrayage. كنحاولوا نبركو عليه بهاد العظيم اللي كيكون تحت من الرجلين من الصبعان، كنبركو عليه حتى التالي، ديما كنبركو على l'embrayage حتى التالي. ومنين كنبغيو نطلقو كنطلقو غير شوية بشوية، كنطلقو شوية بشوية على ثلاثة المراحل، المرحلة الاولى، الثانية، الثالثة، ثلاثة المراحل. ملي كنجي نهز رجلي على l'embrayage كنهز حتى القدم من الارض بحال هكا دائما. هذه في حاله ملي كنجي نستعمل l'embrayage، ملي كنجي نوقف ونبغي نقلع، اولا ملي كنبغي ندوز ال vitesse première، deuxième، troisième اللي غنديرو هنا. ملي كنكون باغي، ملي كنحيد رجلي على l'embrayage كنحطها في هذا القنيت هذا ديال البلاصة ديال l'embrayage. في السير العادي خص رجليك ديما تكون هنايا، رجلي ديال اليمين ملي كنبغي نكسيري بها دائما ها هي الطريقة. الطريقة ديما خصك تكون حاط القدم ديالك لهاد الجهة، كتكسيري حتى هي نفس الطريقة، كتكسيري غير بشوية هكا. عاوتاني ملي كنبغي نمشي لل frein ما كنهزش رجلي ونحطها على ال frein بحال هكا، كنحاول ديما القدم محطوط هنايا، كنكسيري هكا، ملي كنفريني كنمشي لل frein هكا غير كنخيصو. عاوتاني كنمشي لل accélérateur، ملي كنحتاج ال accélérateur كنكسيري بحال هكا. ديما القدم ديالي خصو يكون محطوط في هاد الجهة في الوسط ما بيناتهم، ما بين ال accélérateur وال frein. القدم كنحطو في الوسط، كنكسيري هكا، كنمشي لل frein كنمشي له هكا. ما كنهزوش رجلينا ونحطوها نيشان على ال frein بحال هكا، هادي كدير frein sec. Alors ديما رجلينا كتكون بحال هكا في حالة ملي كنبغي نكسيري كنكسيري، ملي كنبغي نفريني كنفريني. نعاودو نهضروا على l'embrayage واحد شوية، لانه هو اللي عنده اهمية كبيرة l'embrayage. Donc في السير العادي دائما السائق المحترف هو اللي كتكون رجليه محطوطة في هذا القنت هذا، في هاد la partie هادي هما دايرين هنايا، ديما رجلي كتكون في هاد الجهة هكا. ملي كنبغي ندوز ال vitesse كنحيد رجلي كنبرك على l'embrayage التالي، ديما l'embrayage à fond حتى التالي، وكنطلق بشوية deuxième troisième، كنطلق بشوية، كنطلق عادي باش ما كتقفش الطوموبيل هكا كنطلق. بالنسبة للتقليعه كنقلع بشوية بشوية كما قلنا، كنقلعوا على ثلاثة المراحل. المرحلة الاولى هي هذه بارك، المرحلة الاولى هي هذه، المرحلة الثانية، المرحلة الثالثة هي فاش كنمشيو وكنرجعها لبلاصتها وكنكسيري. صافي، هذا هو الاستعمال ديال l'embrayage وال frein وال accélérateur. دائما رجليك خصها تكون بحال هكا، نفريني نكسيري، ندير l'embrayage التالي، نطلق من l'embrayage، نرجع رجلي، عاوتاني نبرك على l'embrayage، ندوز ال vitesse، عاوتاني نرجعو. دائما خلاص ملي كنجي نقلع دائما كندير en marche الطوموبيل ديالي، كندير l'embrayage التالي، كندير premier المستوى الاول من السرعة اللي هو هذا، كنشد boîte vitesse كنقلبها واش point mort point mort، كندير premier. اول حاجة كنديماري، ثاني حاجة première، ثالث حاجة كنهبط frein اليد، رابع حاجة كنشوف المراية ديالي، كندير signal تحت وكنزيد المستوى الاول، المستوى الثاني، المستوى الثالث. كنبغي نوقف عاوتاني كنمشي l'embrayage التالي كاع وكنقيس ال frein. التوفيق للجميع.